تصبك حسنة تسؤهم. هذه chambre à coucher. هنايا chambre à coucher. يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. هذا بلاكار راك تعرف. وهذه هذا وليدك. ها؟ ولدها ولا تاعها. كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل. هضر معاه. هاي الدراري صغار يطلعوا هذوك les escaliers تاع الحديد هذوك. هادو عادي. يعني كاين دراري يطلعوا، mais هادو تاع الجارة هادو. اروح اروح هاكي.